صباحيات الله، شو تريد؟ سفرهم طفت عيني بصورهم، دعيت الله اللي يريدهم. الو حبيبي علاوي، لا، كانت عندي مسلسل، اخر حلقة اليوم بالحلم، فجيت اكمله. طبعا كنت نايم، قابل كنت بغيبوبة. هسه انجز، شو تريد؟ السوق غضب الله على راسك. بعد الساعة ب6، ب6:15 هسه. بابا يا سوق، يلا ماشي ماشي، لا تلح، جايك جايك جايك، قمت جاي ابدل يا حبيبي، الله يعافيك. مشوا عني اللي احبهم، عصر قلبي بدربهم، اموتا من بعدهم، يا روح شلون فيك. علاوي جيتك هسه، طلعت راس شارع سوق. ايش عندك بالسوق من الصباح يا الله؟ الله يطيح حظك وحظ السوق. جايك بالطريق، يلا افتح الباب. وصلت وصلت، انا قبال بيتكم، يا اختك الصغيرة قدامي. اطلع، لا يلا اطلع لي بالباب. لو تعرفوا، لو يوم يقابلكوا سألوا ليه الأيام ياخدوا. يا الو الو سوسو، شلونك؟ والله مشتاقة لك كومة. يو عزم نصبح سوق. يلا حياتي، ما عندي شي هسه طالعة. اقول لك شو البس؟ ذاك اليوم لبست التنورة الحمراء وجه الشباب قلت له روحهم علي. والله ايش البس؟ الرصاصي وش ما احبه. okay حياتي، بخاطرك راح البسه. فديتك، يلا طيارة وجايتك. okay حياتي، لا اصلا انا كنت قاعدة، والله كنت قاعدة، كنت انتظرك. يلا حياتي جايتك، bye. هلا حياتي. يما سوق.